أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم. الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. سورة الشمس. سورة الشمس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس والشمس وضحاها وضحاها والقمر والقمر إذا تلاها إذا تلاها والنهار والنهار إذا جلاها إذا جلاها والليل والليل إذا يغشاها إذا يغشاها والسماء والسماء وما بناها وما بناها والأرض والأرض وما طحاها وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فألهمها فجورها فجورها وتقواها وتقواها قد أفلح قد أفلح من زكاها من زكاها وقد خاب وقد خاب من دساها من دساها كذبت ثمود كذبت ثمود بطغواها بتقواها إذ انبعث إذ انبعث أشقاها أشقاها فقال لهم رسول الله رسول الله ناقة الله ناقة الله وسقياها وسقياها فكذبوه فكذبوه فعقروها فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.